من حقك تبقى عارف، وانا عارف الاسئله دي بتخوف ناس كتير قوي. فلو كنت من اللي بيخافوا او اللي بيسيئوا الظن يبقى الحلقات دي مش ليك. لو انت مؤمن ان هناك اله يحكم الكون وان في يوم هتقف فيه امامه وحيدا، اذا كنت عاوز تكون مستعد لهذا اليوم وتضمن انك ما تكونش ضيعت عمرك سدى، مهم تتساءل واوعى تخاف. تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كانت جنسيتك. بتأسف إن أنا وعدتكم الحلقة 9 إن في مفاجأة الحلقة 10، بس لقيت الكلام كان لازم مهم أوضحه، فما قلتش المفاجأة في 10 وبقت في 11. أنا آسف. فاعذروني عليها، معلش. يعني تقبلوا مني هذا الخطأ، إحنا بشر. يعني الحلقات زي ما قلت لكم أنا حتى يعني الموضوع لأنه مهم فأنا مخليه متسلسل عشان يتبني على بعضه، فكان لازم تبقى بالصورة دي، ومش عايز أخليها تبقى أطول من اللازم. حاجة مهمة فكرتكم بيها الحلقة اللي فاتت وعايزة تبقى دايما كل شوية كده تفكرها، احنا نتحاسب في الدنيا وفي الآخرة خلاص بأني معايير اللغة العربية ولا معايير اللسان العربي؟ هو ده المهم. يعني مثلا في اللغة العربية هل في فرق في اللغة لو رجعت لمعاجم اللغة ما بين السيئة والخطيئة والإثم والذنب والخطأ؟ ولا دي تعبيرات لغوية؟ خطيئة وخطأ تعبير لغوي، تحط دي بعد دي تشيل دي تحط دي عادي. ففي اللغة كل دول ممكن يتحطوا مكان بعض يتبدلوا. حط يا عم الخطأ وخليها الخطيئة، شيل الذنب وخليها السيئة، ولا السيئة دي اللي بتجيلك لما تعمل الذنب تاخد سيئة كنقطة. فده اللي في اللغة. حلو. لكن في اللسان العربي انت مش هتعرف المعنى الا لما تفهم ان تمسك سيئة وتطلعها في الكتاب. وخلي بالك بقى، وتمسك السيئات والسوء والرسم اتغير، يبقى المعنى فيه دلالة هنا لازم تفهمها، مش بقى النحوي. انت تفهم الذين عملوا السوء وسيئات خلاص. والذنب، وايه كلمة ذنب في الكتاب طلعها، وكلمة سيئة بص الفرق بينهم. شوف انا بقول لكم انا عملت فيها حلقة قبل كده، كانت مصيبة بالنسبة لي، مصيبة هنا في حياتنا هنا لما درست طاقة اكتشفت الكلام ده. حاجات بتدمر الطاقة، واحنا كان في الموروث الاتنين زي بعض عادي ودرجات وكده. فخلي بالك من الحتة دي. تعال بقى، دي كانت بالنسبة لي شفتوا اللي حصل في القراءات والكلام أنا بعتبره منسوب يعني خطأ لرسول الله صلى الله عليه وسلم في موضوع القراءات. ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الأحاديث اللي اتقالت عن 7 أحرف ده تحديدا قد إيه، شوفوا الاختلاف اللي فيها والاختلافات اللي واضحة الكبيرة، ومقارنة مع دقة الرسم في الكتاب. بدأت بقى في التوقيت ده أعمل حاجة. طيب خلاص، أنا لما رجعت للي بيقولوا عليه سنة، أنا لا أعتبر ده من السنة، ولكن هم بيسموها من السنة خلاص. ف حتى كلمة سنة إن هو سنة عنه، سنة يعني ما عارفين سنة الذين من قبل، مش حاجة حد قالها. سنة يعني حاجة هو عمال يعملها كتير خلاص، مش حد قال حاجة. المهم، فلو أنا لما أنا رجعت بقى، طب أنا عايز أعرف، أنا عايز أتأكد، وأنا لفيت لف وأنا بشكر لله إن أنا ما كنتش دارس القراءات. أنا بعترف أهو، ما كنتش دارس القراءات قبل ما أعمل البحث. لما عملت البحث رحت قعدت أقرأ وأسأل ناس، تدارست الموضوع بقى. لأن لو كنت درست في الأول وتحط لي النضارة ما كنتش هكتشف اللي أنا اكتشفته ده. وقلت لكم إن هم يعني في عالم اسمه أبو عبيد القاسم بن سلام في كتاب له اسمه فضائل القرآن، ذكر في صفحة من الصفحات وقد تواتر هذا الحديث عن النبي. فأخذوا كلمة تواتر وبدأوا الأحبة اللي بيتكلموا عن القراءات يقولوا إن حديث القراءات متواتر من كلمة هذا الإمام. فلا، مش الحديث المتواتر لا معناه جمع عن جمع عن جمع، بحيث مستحيل يتواتروا على خطأ خلاص، والنص يكون واضح. حلو. فبدأت بقى طيب خلاص أنا كده
بالعكس، ده لما قريت طب لو هناخد بقى بالكلام، وانا ينفع بقى هلم واقبل اغيرها في القرآن؟ ينفع بجد بقى؟ ما هو النص هو واضح في اللي بيقولوه احاديث. ينفع سميعا عليما عليما سميعا كده عادي يعني؟ كلام مش منطقي. بدأت بقى ابحث في موضوع القراءات، ايه الاختلافات اللي ممكن تكون فيهم في الرسم وكده. فلقيت حفص زي ما احنا في مصر مثلا بنتعامل بيها، ولقيت ان معظم القراءات هي اختراعات في الاصوات، يعني نفس الكلمه بس الصوت بيختلف. لكن اكتر روايه قابلت بيها اللي كانت بقى في كلام بيتغير، في حروف بتتغير، في كلمات كامله ممكن تتغير، حروف بتتشكل، تشكيلات بتتغير، خلاص، رسم المصحف متغير، كانت ورش عن نافع. فقعدت انا ما كنتش اعرفها، فبدات اجيب قرآن بروايه ورش واقعد اسمعه. انا يعني الحمد لله كنت حافظ نصف القرآن، حوالي 15 جزء، فعمال اسمع، فلان الايات انا عارفها، فالايه المختلفه بتصدم معايا، بتخبط فمركز. وبعدين فجأة انا مصري، طبعا عن جد، ايه ده؟ ركزوا معايا، قمت قايل ده شكل اللي عامل القراءة دي مصري. ايه ده؟ بصوا على الآية دي مثلا، لا استنى يا مخرج، استنى، ما تجيبليش الآية، هقول حاجة قبلها وهسألك سؤال. دلوقتي أنا مصري، ركز معايا على الآية دي كده. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ قول لي بقى بالله عليك، لو أنا قلتها كده، وركز معايا وبسألك سؤال وأنت جاوبني، لو أنا قلتها كده، إنما الشيطان عايز إنه يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم هتنتهوا؟ ينفع أقولها لك كده بالمصري وأقولها بقى ب... ب... يعني بتجويد؟ إنما بلاش يعوز، مش راكب، يريد. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة، إنما يريد الشيطان أن يوقع، لا مش يوقع بقى، يوقع. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. قول لي لو أنا قريتها كده، أنت بالنسبة لك إيه؟ أنا كده دخلت اللهجة المصرية في الكتاب، قبلتها؟ ماشية معاك؟ بالنسبة لك إيه يا عم ده يا عم؟ صح ولا غلط؟ أي إنسان ما تحطش فلاتر في عقله، ما جاش حد قال لك الآية دي وقال لك إن دي من القراءات، هتقول له يا عم اللي بتعمله ده. تعال بقى بص للأمثلة اللي جاية دي وركز فيها كويس قوي، وبأكد لك دي كانت صادمة ليا لأن أنا مصري، معرفش هي بالنسبة لك هتبقى إيه. أفكر فيها. وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. ركز معايا، إحنا في مصر لما أنا أجي أقول لك مثلا الآخرة بنرقق الراء، فالآخرة الواد ده آخرته، معايا، ما يقولش الآخرة، قول الآخرة. فتلاقي في الرواية بتاعت ورش وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة باسرة. وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. إيه ده؟ أكمل واسمع وافتح آيات تانية، ده اللهجة المصرية طالعة في المصحف. ركز معايا، كتاب ربنا المصرية، عارف احنا عندنا في اللهجة بتاعتنا حاجة اسمها بهتت. بهتت يعني ايه؟ في هدوم ممكن تكون ملونة حطيتها في الغسالة مع هدوم بيضة، فاللون بهت على الابيض، يعني اللون ده اللي في التيشيرت مثلا ملون ازرق،
بهت على الابيض ما عادش ابيض، طلع ملون. فالقراءة بهتت على القرآن، بدل ما القرآن هو اللي يغير في الناس غيروا في كلام ربنا. نعم. أجيب آيات تانية، ركز معايا كده. أيحسب الإنسان أن يترك سدى، وآية تانية وتحسبونه هينا. في حفص تحسب. احنا في المصري بنقولها ايه باللهجة العامية المصرية؟ انت بتحسب، احسب لي دي، بحسب. فتلاقي الآية بقت أيحسب الإنسان أن يترك سدى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى وتحسبونه هينا. الله، أيحسب. طب أكمل أكتر، شوف الآية دي. وبئر معطلة وقصر مشيد. احنا في مصر البئر بنقول عليه ايه؟ بير، بنسميه بير بالمصرية. ألاقي في قراءة ورش وبير معطلة، الله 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 الله، فهي خاوية على عروشها وبير معطلة وقصر مشيد. هي اللهجة المصرية غيرت في القرآن؟ ايه ده؟ وبير معطلة وقصر مشيد. هو مين اللي المفروض يظبط مين اللي بيبعت على مين المفروض يقوم سلوك مين؟ ركز في الآية دي كده. والمقيم الصلاة، أو الذين في صلاتهم ساهون، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. إحنا في مصر ما بنقولش الصلاة، في مصر بنضخم اللام، الصلاة. يقول لك إيه؟ الحق الصلاة هتفوت عليا. ألاقي تضخيم اللام في اللهجة المصرية دخل في المصحف. المقيم الصلاة وإقام الصلاة. والمقيم الصلاة الذين هم عن صلاتهم ساهون وأقام الصلاة. فدي بقت رواية من روايات القرآن. إيه؟ ركز معايا في الآيات دي كمان. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. خلي بالك بقى، إحنا عندنا في مصر بنشيل الهمزة. عارف أقول لك إيه؟ ما بحبش حد إلا أنت، حد إلا أنت، مش حد إلا أنت. يعني أنا قلت لكم قبل كده، اللغات مع مرور الزمن، لأن إحنا بشر وبيحصل تغييرات، في حروف بتختفي، حروف بتتاكل، حروف بيدخلوا في بعض، وده من التشويه اللي بيحصل في اللغة. خلاص كده؟ فمن التشويه اللي حصل في اللغة العربية اللي بيقولوها المصريين، اللي بقت اسمها لهجة دلوقتي، إن حرف الألف اتحذف. فما بحبش حد، ما بحبش أحد إلا أنت. الهمزة في أحد اتشالت، والهمزة في أنت اتشالت، بقت ما بحبش حد إلا أنت. خلاص؟ لقيت ده دخل في الآيات. الآية بقت إيه بقى؟ الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. إيه ده؟ هو إيه اللي بيحصل في كتاب ربنا ده؟ أنت متخيل اللي بيحصل؟ اللهجة المصرية بقت هي اللي طاغية على الكتاب. بص الآية دي كمان. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. خلي بالكم، هأكد، إحنا في اللهجة المصرية بنشيل الألف. يعني إحنا مثلا في حاجة اسمها الأربعاء، نقول الأربع. الاثنين بنقول الاثنين، يعني شكلها في الأول شالت الألف بقت الاثنين، وبعد كده شلنا الثاء خليناها تاء بقت الاثنين. فدول شكلهم مرحلتين عدت عليهم اللهجة المصرية. كانت الأول بالعربية الاثنين، كلنا الألف بقت الاثنين، كلنا الثاء بقت تاء بقت الاثنين، مش الاثنين بقى، وحتى الياء بقت هين فبقت الاثنين. ده تسلسل تآكل اللغة. حلو. تيجي بقى في الآية القرآنية، خلي بالك، بلسان عربي، فما عادش معرب بقى مخفي دلوقتي، الحرف التاكل. فين العربي بقى؟ مبين ولا عاد باين الحرف أصلا. بص الآية بقت إيه؟ وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. أو إياكم، وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال
على فكرة احنا في مصر حتى لما انا اقول حد انا هخرج وياك، هي اصلها واياك، فبقت وياك في المصري كلنا الالف، فانا هخرج وياك. فالاكل اللي حصل في اللهجة المصرية دي دخل في الايات. انتوا مدركين لان عندهم قناعة بقى. ما هو فهمتوا ليه مسمي البرنامج او الحلقات هل نزل القرآن باللغة العربية حقا؟ فلما هم حطوا في اذهانهم انه باللغة العربية يبقى اللي بيحصل في العربي نمشي القرآن عليه، مش العكس. فهمتوا المشكلة فين بقى؟ أدركتوا ليه بقول لكم إنه مش بالعربي؟ اوعى تمشي قواعد اللغة على الكتاب، ده قواعد اللغة العربية هي اللي متاخدة من الكتاب، مين قبل مين. ركز في الآيات دي كمان. ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. احنا بالمصري تأكلون بقت تاكلون، ومنها تأكلون. لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تاكلون. وبالمصري بنقول كتيرة، كتيرة، فبقت فواكه كثيرة. بقت زي اللغة المصرية كده، كثيرة بقت كثيرة في قراءة ورش. لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تاكلون ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا. اللهجة دخلت على الآيات مش العكس. كمل بعد كده. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. بقت تعمى الأبصار، الهمزة تاكل الأبصار. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. الآية اللي بعدها. فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. شايف اللسان العربي أو آذان، شايف في إعراب حصل أو أعربت الحروف كلها واضحة مبينة، بقت أوذان. على فكرة برضو الأذن في مصر لما الهمزة اتشالت بقت ودن. معايا؟ الأذان حتى الأذان بقت الأذان، والذال بقت داء، فبقت ودن. هي أذن أصلا بقت ودن، لأن لما الهمزة اتشالت لازم تحط حاجة مكانها، فتحطت واو بقت ودن، بقت وذن، وبعد كده الذال اتشالت بقت دال، بقت ودن. ده تآكل اللغة، فبقت أوذان. لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها. حلو. الآية اللي بعدها. فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. تأخذكم، انت بقيت عارف بقى لما انا قلت لك بالمصري انت بقيت فاهم لهجة ورشة خلاص لوحدها. ولا تأخذكم، الهمزة هتروح فين؟ بقت تأخذكم، عارف تأخذكم. ولا تأخذكم والهمزة اتاكلت. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. يعني أنا كده فهمت إن سنة 160 هجرية اللهجة المصرية بدأت تتآكل، فحذفت الألف بقت تاخذكم، وبعد مثلا 200-500 سنة حذفت الذال بقت دال، بقت تاخذكم في الآخر. أنا كده فهمت تسلسل تآكل اللغة بقى عامل إزاي. حلو. الآية اللي بعدها. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. يلا الهمزة اتاكلت. عارف انت بقول لك ايه؟ انا لا يمكن ابدا، مش ممكن ابدا، دي في بعض اللهجات في قرى مصر لا يمكن ابدا، فبقت الآية ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. بنفس المنظر. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. انت مدرك يا بني آدم اللي بيحصل في كتاب ربك وبيتحط له تشريع وبيتقدم ان ده دين؟ انت مدرك؟ يعني انا لاني مصري وقعدت اسمعها اكتشفتها. انت متخيل اللي بيحصل ايه ده؟ شوف الايات اللي جايه كده. وشجرة تخرج من طور سيناء. يلا انت بقيت عارف بقى سيناء في مصر بنقولها ايه؟ سينا. يبقى فيها في ورش قدرش ايه؟ وشجرة تخرج في طور سيناء، مش سيناء بمصري. وشكلها كانت الهمزة لسه على ايام ورش ما كانتش اتحذفت، بعد كده دي بقت سينا بس خلاص، ما عادش سيناء، بقت سينا.
وشجرة تخرج من طور سيناء معايا الآية اللي بعدها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. يلا بقى دي اجتمع فيها كذا حاجة بقواعد اللهجة المصرية. تعال نبص عليها كده. وإن لكم في الأنعام لعبرة ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون، والهمزة اتاكلت في الآخر تأكلون، والعبرة بقت العبرة، وفي الأنعام بقت الأنعام. يلا الأربع فالأنعام من الأنعام. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تاكلون. اللهجة المصرية طغت على كتاب الله عشان حطوا قناعة أنه باللغة العربية، واللهجة المصرية من لهجات اللغة العربية أياميها، فيبقى القرآن كده. شفتوا اللي حصل؟ فهمتوا ليه أنا عملت المسمى كده؟ قلت لكم اصبروا لسه كمان، ده في حاجات جاية كمان أكتر. ركز على الآيات اللي جاية دي. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. خلي بالك بقى في ورش ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم. في قرية في قرى مصر اسمها قفط. القرية دي بيقولوا بيمدوا الكلمات، يعني مثلا ايه، يقول لك عنديكم عندياتكم معايا. فشايف انت اعدكم، ايه ده؟ هو في ايه؟ يعني تخيل كده لو دلوقتي بقت عنديكم عندياتكم، لو انا بقى هل عندكم ما عندكم ينفذ، ينفع ما قال بقى ما عنديكم ينفذ؟ بمشي اللهجة على الآية، ما ناخد بالقياس بقى بتاعكم. مش انتوا بتؤمنوا بالقياس وترون ان القياس مصدر من مصادر التشريع؟ فيلا بقى فين القياس هنا؟ ما انا عندي ايات، انتوا احاديث بتقولوها ان يلا هلم واقبل وكده ممكن تمشي، سميعا بصيرا سميعا بصيرا سميعا ممكن تمشي. فيلا هات لي نص بقى بيقول لي ما تمشيش بده، وخد باللي بتقال. عشان كده بقول لكم ما كانش بيقول الايات لما كان بيقول لك القصه، يقول لك بقى صحابي وشافوا مسكوا من توب وتعالى، ما قالكش الايه ايه. طب ما انت ما قلتليش الايه وما قلتليش هي ايه وحطيت لي قاعده، طب لو ما اعملها هتقولي لا ليه بقى؟ ايه اللي بتعمله ده؟ عشان كده بقول لك اللي بيمشي بيبعد عن كتاب ربنا بيضل، بتلخبط خطوطه في بعضها. شوف الايات اللي جايه كده كمان. ان هو الا رجل افترى على الله كذبا. احنا في مصر نقول ده افترى، الواد ده من الافتراء بتاعك يا اخي، افترى. يبقى الايه تبقى ايه؟ رجل افترى، مش افترى بالمصري. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا. وبقت قراءه من القراءات. الله اكبر، اللهجه المصريه بقت قراءه من القراءات. احنا نفتخر بقى في مصر ما شاء الله. الآية اللي بعدها إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. يلا الآخر بقت هات من الآخر، وتؤمنون بقت شايد الهمزة بقت تؤمنون. وإن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. فهمتوا اللي حصل في الكتاب ويتقدم لك بشكل دين معايا؟ لهجة مصرية طاغية صرف في الآيات. الآية اللي بعدها ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج. احنا في مصر الراجل الأعمى، الراجل الأعرج اللي هناك ده، يلا هتبقى الآية بقت إيه؟ ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج. وبقت قراءة، أنت بتقرأ القرآن كده. أنت مدرك يا بني آدم؟ فهمت بقى المثال اللي قلت لك في الأول؟
الله يسامح اللي كان السبب، الله يسامح اللي كان السبب. لما اتصدمت وانا عمال اسمع يا عم ده واحد مصري، واحد مصري اللي عامل الكلام ده، رحت قعدت ابحث هو مين ورش عن نافع ده. عشان كده بقول لكم الحمد لله انا ما كنتش اعرف. لما قعدت اقرا لقيته ما اسموش ورش ولا حاجه، اسمه عثمان، ومن مصر، من قريه في مصر اسمها قفط. انت متخيل؟ قريه في مصر اسمها قفط. وهذا الرجل انا على فكره ممكن يكون مش هو او هو، انا ما اعرفش، انا بقول اللي متقال، انا ماليش علاقه بالشخص كرجل، انا بقول لك مكتوب في الكتب ايه، عشان بس ربنا يحمينا يا رب ان انا اعمل غيبه او نميمه. ان الشخص ده مكتوب انه سافر، هو ورش عن نافع، لنافع، قعد معاه شهر ورجع بالقراءه دي، وبقى قارئ في مصر ومن كبار قراء مصر، ونشرها في مصر كلها. ايه يا جماعه ده؟ يا جماعه واحد مصري من قريه ده اللهجه بتاعتهم اصلا، راح قعد شهر، ما حدش عارف ايه اللي حصل في الشهر. هم اللي بيحكوا كده، اللي بياكدوا الكلام ده، هو ما حدش عارف ايه اللي حصل في الشهر ده. ورجع، كان ده سنه 100 وحاجه، 158 160 حاجه زي كده هجريه. ورجع في مصر وبقى مشهور، والقراءه انتشرت وبقى من كبار قراء مصر. والمفاجاه، طب هو قرأ على نافع، اروح اجيب فيل نافع طالب تاني انجاز تعبير او راوي تاني اسمه قالون، اروح اجيب قراءه قالون من نفس من نافع. ما في نافع ده قراءه، يقول لك روايه بقى، فروايه ورش عن نافع، وفي قالون عن نافع، اجيب قالون ما خد من نافع، الاقي كل الكلام المصري مش موجود عند قالون، اللاخر والمؤمنون والكلام ده مش موجود. الله، طب الاتنين واخدين من نفس الشخص ده، كده ممكن يكون ورش ده اللي كان عايش في مصر، ده القريه بتاعته، ده اللهجه بتاعته، لما سافر رجع سمع منهم ان ينفع تقرا باللهجه، والمهم انك ما تغيرش الايه، والمهم ان ايات العذاب تبقى عذاب، وايات ال الخير تبقى خير، مثلا الرحمه، وسميعا عليما عليهم بصيرا مش مشكله. فام يلا الحمد لله يبقى نعملها بالسهل بقى، إن زي ما احنا بنقولها في مصر. انت متخيل؟ لا، واغرب حاجه بالنسبه لي كانت صادمه، ان احنا في مصر بنقول ايه يا عم؟ الله الغني، الله الغني يا عم كده. الله الغني دي في مصر كلمه دارجه، واللي راح مصر وسمع افلام مصريه عارف يا عم الله الغني يا عم، الله الغني يا عم منك يا عم. ركز معايا في الايه دي كده في سوره الحديد، ومن يتولى فان الله هو الغني الحميد. راح ورش شايل هو بقى بالمصري، ومن يتولى فان الله الغني الحميد. ومن يتول فإن الله الغني الحميد. انت مدرك؟ انت متخيل؟ شال كلمه هو من المصحف وبقت فإن الله الغني الحميد، زي مصر بيقولها الله الغني. ودي القراءة اللي بيقولوها قراءة، أنا بجد هتجنن. إيه ده؟ استغفر الله العظيم يا رب. في التوقيت ده أنا كنت مصدوم صدمة عمري. أنتوا يا جماعة مؤمنين إن ده كتاب الله، الكتاب اللي الملائكة نزلوا وفي اللوح المحفوظ؟ طب قول لي بالله عليك، هو في اللوح المحفوظ هو الغني ولا من غير هو؟ الأرض بالهمزة ولا الأرض؟ بئر بالبئر ولا بالبير؟ ايه اللي بتعملوه ده؟ فهمت؟ عشان كده في التوقيت ده الموضوع كان مزلزل زلزلة لا تتخيلوها. ورجعت تاني، طب ده سبحان الله، الشعب المصري لغى القراءة دي وما عادش بيقرا بيها رغم انها بالمصري، وراحت دول تانية. وده بيدل ان الاحاديث اللي مكذوبة مكذوبة، لان سيدنا محمد كان بيقول يا رب مش هيقدروا، أسألك العفو والمغفرة. هو ربنا أثبت لنا كذبها، إن المصريين اللي عملوا اللهجة دي لغوها وبقوا بيقروا حفص العادي. أنت متخيل؟ قدروا أهو، قدروا يقروا المصريين كلهم الآن قراءة حفص عن عاصم. واللي مش مصريين زي مثلا حبايبنا في الجزائر والمغرب ودول المغرب العربي بقوا بياخدوا اللهجة المصرية، بقت عادي بالنسبة لهم. ده إثبات إنك يا عم
القرآن هو لسان واحد وأي حد ممكن يقدر عليه. حتى بقى أن يا رب أسأل الله عفو ومغفرته هيبقى صعب عليهم، طب خليهم 2، طب خليهم 3. ربنا ادالنا دليل بالكذب للنصوص دي الآن. دي وجهة نظري مع احترامي للجميع. المصريين لفظوها وقدروا يعملوا الآيات بلوائد حفص اهو. في التوقيت ده بجد الصدمة كانت كبيرة قوي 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 قوي، وبدأت أتخض. طب ده كده ممكن يبقى النسخة اللي عندنا دي ممكن تبقى غلط يا كمان. طب مين الصح بقى؟ مين الصح؟ طب أنا لما شغلت مخي وبدأت أتدبر لقيت إن ورش كده مش بالمنطق إنها لأ، ده بالمصري. طب فين الرواية الأصلية بقى والرسم الأصلي لو هي كده؟ وبدأت مرحلة بحث جديدة، وربنا فتح فتوحات عظيمة ليؤكد الكتاب كل مرة أنه عربي مبين، وأنه تفصيل كل شيء، وأنه كتاب مرقوم يشهده المقربون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. لأن في التوقيت ده بقى طالما حد، أنا جالي الفكرة دي، وعلى فكرة لو جات لك ما حدش يخوفك، فكر، ما تخافش من التفكير. إن إيه ده؟ طب طالما حد قدر يشيل كلمة ويحيل، طب ممكن يكون بقى في آيات تشال منها حاجات، ممكن آيات تحط فيها حاجات. أنا ده كان تفكيري ساعتها واتصدمت بالتفكير ده. سبحان الله، الكتاب أثبت كل حاجة بدقة، إنك تقدر تتأكد هو فعلا اتشال منه حاجة ولا لأ. ده أنا هقولك بقى اتشال منه حرف ولا لأ، والكتاب هو اللي هيقول. واوعى تقول لي لا اللغة العربية ولا البشر في الأرض يقدر حد منهم الآن يثبت لك هو ممكن يكون شال منه حرف ولا لأ، هو ممكن يكون شال منه آيات ولا لأ. الكتاب نفسه هو اللي هيقول لك، وده اللي هنعرفه في الحلقات الجاية إن شاء الله. أراك بألف خير.